هو غير مجموعة ظروف المؤثرات الخارجية التي لها تأثير في حياة الكائنات بما فيها الإنسان إلى آخره. بعد ذلك جاءت الجوانب دي. في الإسلام بيستدل بالآية الكريمة مثلا وغيرها من آيات كثيرة يعني واذكروا جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتتخذون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعبدوا في الأرض مفسدين وغيرها من الآيات. بعد ذلك يعني أنه الجاحظ في 255 هجرية عنده كتاب اسمه الحيوان تشرح عن الموضوع ده في زكريا ابن محمد القزويني 682 هجرية كتب كتاب حول عجائب المخلوقات وغرائب الموجودات وإلى آخره. أبو حنيفة الدينوري سنة 282 عنده النبات إلى آخر هذه الأشياء يعني موجودة لكن بس أنا قلت عنه عدم الاختصاص إلى آخره. بالنسبة للكلام ما قاله بروفيسور عصام طبعا فيما يتعلق بالجوانب بتاعت التقييم البيئي والضرائب البيئية وما شابه ذلك هو موضوع طبعا مهم وواسع برضه فيه كثير جدا من الجوانب برضه بتحتاج لتغطية شاملة. عشان كده يعني أنا ما تعرضت له بشكل دقيق لكن في المسائل بتاع طبعا الضرائب البيئية ومنها الليس تاكسس بيكويانس اللي هي مضاربة بتاعت بيكو وغيرها. وطبعا انه في ضرائب ورسوم بيئيه بتستخدم. الضرائب استهدفتها بشكل اساسي المساله بتاعت الحد من التلوث خاصه ما يسمى بالاوتبوت تاكس ضرائب المخرجات اضافه لمختلف الرسوم البيئيه الاخرى وفي رسوم الاستخدام مثلا زي المياه تطهير المياه وتحليتها وتكلفه استخدامها الى اخره. لكن ده بيتطلب عدد من الشروط عن ضروره تدخل الدوله بشكل مباشر وتوفير تقنيات قياس التلوث اللي اتكلم عنه عدد من الزملاء هنا وضرورة وجود عقد اجتماعي خاص بالبيئة ودراسات متخصصة إلى آخره. بعد ذلك في يعني المسائل بتاعت الضرائب بتاعت الإيميشن تاكس مثلا ضرائب الانبعاث الحرارة ده برضه غايمة بالذات فصل كبير يمكن يكون دكتور خالد لأنه يتعرض للنظرة بتاعت التلوث ويتعرض لها برضه. بالنسبة للدكتور خالد برضه قال أنه النظرة بتاعت اتكلم عن التلوث. طبعا احنا ذكرنا أنه التلوث زي ما تناولناه قلنا أنه لأنه موضوع مهم جدا وكبير فالمفارض أنه ما كان ممكن أنه الورقة تستوعب كل الكلام ده خاصة عن التلوث فجنبنا أنه نخصه بالتفصيل. في النظرة بتاعت الوقود الحيوي والذرة بالتحديد بروفيسور الفار اتكلم عنها والدكتور خالد أنا بتفق معهم طبعا أنه الدراسات بتشير إلى أنه هو ده سلاح ذو حدين. لكن المشكلة في أنه نحن ممكن ما نستخدم الذرة في الوقود الحيوي يجوا ناس يستخدموها زي ما سرقوا مننا السم والعرض. وبعدين بعدين نحن عندنا مساحات كبيرة جدا عاطلة. عندنا الحيوانات بتنفق في الشوارع امشوا لو مشيت بالسهول بتاعت البطانة لما تكون في جبال بتلقوا الحيوانات ميتة بتلقوا الناس الواحد عنده ناقة بيجيبها خشيشة معاه في البطيئة بتاعته بعد كده وبيشربها زي ولده. يعني ما ممكن انه الاراضي دي كلها اذا كان احنا اتكلمنا عن المياه اذا استخدمنا المياه دي فانه طبعا احنا ما حنستخدم الذرة في الوقود الحيوي على حساب الامن الغذائي ابدا. نحن حنستخدمه في استخدام اضافي بعد ما نحن انه ننتهي من المساله بتاعت المشكله بتاعت الامن الغذائي ولا المساله دي حتفوتنا الكفار حيفوتنا لانه اصلا حتستخدم حتستعانيو ولا توشيبا. نحن برضه نفس الشيء انه برضه الاستثمار ده حيتوسع بدل ما ينتجوه في امريكا ممكن ينتجوه في الصين زاد ولا في اي دوله ثانيه. نحن عندنا اراضي للموضوع. في الجبال لما تكون في مواسم زراعيه غنيه زي ما عندنا زي السنه دي العيش قاعد يقعد لحد السنه الجايه بياكلوا الطير. المزارع ما قاعد جاء في الصحيفه او ورد هنا في هذه القاعه يعني هو بروفيسور ارباب اسماعيل بذكره ليس ارباب يعني وهذا ما لازم توضيحه. تعلمون أن مركز التنوير المعرفي مركز بحثي فكري غير ربحي يعمل بالقضايا المتعلقة بالعلوم الاجتماعية والإنسانية عبر 5 دوائر علمية هي دائرة العلوم السياسية وحسن بشير محمد الدكتور حسن بشير والإخوة المعقوبين في مقاماتهم السابقة على ما قدموا من تعقيبات أفادت كثيرا نأمل أن يستفيد منها الجميع من خلال نشرها في الكتيب في قادمة الأيام إن شاء الله.
والشكر الحضور جميعا. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب